السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع جديد قناة أبو بهدي للتكييف والتبريد. اليوم سأقوم بوضع سلسلة من الفيديوهات التي تختص بالأفران الميكروويف بالنسبة للأعطال، كيف طريقة العمل، ما هي الأعطال التي ممكن أن تحصل على مستوى الميكروويف، كيف عملية تصليحها بكل سهولة. تقريبا الميكروويف يعني ما في يعني أجزاءه تقريبا سهلة جدا، يعني في متناول انه الواحد انه يستطيع انه يغير قطعة او انه يصلح العطل بنفسه دون الالتجاء لفني استصليح. في اعطال ممكن انها لازم تتوجه لفني تكييف، لكن انا ساقوم بشرح تقريبا جميع الاعطال وبالتفصيل السهل جدا وكيفية التعامل معها بحذر، لانه هذا الميكروويف في أجزاء فيها تقريبا كهرباء عالية جدا، فسأتكلم عليها بالتفصيل، الحذر منها والمناطق التي لا يجب الوصول إليها. لكن بالنسبة للأعطال السهلة التي ممكن أنك تغيرها، تستطيع أنك تغيرها، سأتكلم عليها في متناول الجميع. أول شيء سأبتدي به وهو كما تكلمت هو الأجزاء، وتقريبا أول شيء يعني البرنامج كيف يتم بالنسبة للميكروويف. الميكروويف يعني في تقريبا أنواع كثيرة وشركات كثيرة تختلف من نوع لنوع. عندنا أنا سأقوم بالشرح أول شيء على هذا الميكروويف وهو سانيو. بالنسبة للبرنامج كملاحظ فهو سهل جدا بالنسبة للبرنامج. كملاحظ عندنا شاشة العرض التي هي موجودة هنا. بالنسبة طريقة معرفة الأزرار التي موجودة في البورد، فتقريبا بالنسبة للمواد المجمدة فعندنا اللون الأزرق هو الخاص بسرعة إذابة. بالنسبة للمواد المجمدة سواء بالإذابة عن طريق الإذابة السريعة أو عن طريق الوزن، وهذه المواد تكون سواء اللحوم أو الأسماك أو أي شيء مجمدة. فهذه بالنسبة لتسخين سريع اكسبريس. بالنسبة للذاكرة ميموري، يعني ذاكرة التي تمت عملية الميكروويف على المدة. بالنسبة للساعة تأخذ المدة التي ممكن أنك تشتغل عليها تقريبا دقيقة أو دقيقتين أو 3 دقائق. بالنسبة للمعلومات الموجودة هنا، بالنسبة كملاحظ معلومات الوزن اللحم والدواجن، وبالنسبة للمأكولات البحرية. بالنسبة لإذابة بالوزن يعني طريقة التسخين وعملية التسخين بالوزن كم وزنها. بالنسبة للمؤشرات الموجودة هنا عندنا الأرقام بالثواني بالدقائق، المدة، الجمع. بالنسبة لعملية سواء كان عندك شواء أو تقريبا ضبط مسبق، يعني ضبط يعني كان أول موجود في هذا مبرمج، لأنه ممكن أنك تبرمج في الميكروويف يعني حاجات تبرمجها صغيرة. بالنسبة للعملية البدء ستارت، وبالنسبة للإلغاء لو في حالة التوقف. هذا بالنسبة للبرنامج. فالبرامج كما تكلمت عليها تختلف من جهاز لجهاز ومن شركة لشركة، فكل شركة تقريبا عندها معلومات خاصة بها. فأنا سأقوم بهذا الموضوع على هذا الجهاز. كملاحظ من الداخل عندنا الدينامو الذي يعمل في حركة الدوران، له دينامو من تحت. سأشرح لكم طريقة الفك وكيف يعمل. بالنسبة لهذه الجهاز هنا تحت يعني بالنسبة للمأكولات أو شيء، يعني هذه عشان تقوم بالصحن وهذه تقوم بعملية اللف. الأجهزة الموجودة هنا عندنا تقريبا عندنا لمبات موجودة هنا بالنسبة لعملية التعقيم. بالنسبة لعملية التسخين تكون عن طريق الماجنتو. هذا الجهاز موجود هنا سأتكلم عليه بالتفصيل. عندنا هنا اللمبة الكاشفة عملية التشغيل، يعني عشان تعطينا سطوع اللمبة عشان نعرف يعني موجود هنا عند الفتح. وهذه عندنا القفل
الباب فهو عنده سويتشات كما لاحظ، سويتشات من الداخل. فهذا القفل حتى هو عنده مشاكل سأتكلم عليها فيما بعد. بالنسبة لهذه الأشياء فهي شرح تفصيلي للميكروويف في الخارج والشاشة بالنسبة لهذا والبزاز. هذه الأشياء الظاهرة في الجهاز. هذا بالنسبة لعملية شرح لعملية طريقة التشغيل كما تكلمت، وسأقوم بعملية تشغيله وأوضح لكم كيف تعمل هذه الأزارير وكيف تعمل طريقة التشغيل والمدة والثواني وكل شيء. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.